تعليمات لحسام عبد المجيد انه يشوط ضربة الجزاء، بس اللي حصل غير كده وعبد الله هو اللي شاط. الشناوي زعلان وغضبان بسبب اصرار تريزيجيه ان هو اللي يشوط ضربة الجزاء. اللي هيكسب النهارده هو اللي هيحط الضغط على الفريق التاني، عشان كده الماتش النهارده اللي هيكسب عنده مزايا كتيرة جدا. ودي كانت كواليس ماتش الاهلي والزمالك. في البداية لاحظنا وجود جماهير من الخليج بتساند فريق الزمالك. بتبدأ المباراة بتركيز عالي من الزمالك وقلق واضح جدا عند الأهلي. وبعد مرور 5 دقايق ألفينا بيقدر ان هو يروح واحدة بوكس تو بوكس ويلعبها حلوة للدباغ اللي للأسف بيشوطها برعونة علشان تخبط في الشناوي، وبعد كده يصدها الدفاع ويطلعها. كان واضح جدا تعليمات عماد النحاس لبن رمضان بالرقابة اللصيقة لعبد الله السعيد علشان يقفل على واحد من أهم مفاتيح لعب نادي الزمالك. الزمالك بيحاول من جديد وبيعمل هجمة جميلة جدا، ولكن ناصر ماهر كان ليه رأي تاني. صبحي وعبد الله واسماعيل كانوا هيتجننوا حرفيا. بعد هجمة ناصر ماهر الأهلي بيقدر ينظم صفوفه وبيبدأ في السيطرة. لكن من كرة ميتة عدي الدباغ بيسبق ياسين مرعي اللي بيعرقله علشان الحكم ما يترددش ويحسبها ضربة جزاء. الجهاز الفني بيدي تعليمات لحسام عبد المجيد انه يسدد هو ضربة الجزاء، لكن حسام شاف ان عبد الله خلاص كان داخل يشوط. بيضيع عبد الله ضربة الجزاء، لكن حكم الفار شاف انها لازم تتعاد علشان محمد هاني دخل ال 18 قبل التنفيذ. ودي كانت فرحة دكة نادي الزمالك والجهاز الفني علشان اعادة ضربة الجزاء، والمرة دي بيدخل حسام بناء على تعليمات الجهاز الفني علشان يسددها ويسجل الهدف الأول لنادي الزمالك. ضغط أهلاوي من كل ناحية في الملعب علشان يتعادلوا، لكن لعيبة الزمالك لحد دلوقتي مركزين. وقبل نهاية الشوط الأول طاهر محمد طاهر بيشوط واحدة لكن بتخبط في صدر بنتاي، الحكم بيحسبها ضربة جزاء، لكن لما بيرجع للفار بيشوف فعلا ان هي خبطت في صدره ومش في ايده، وبيرجع فعلا يلغي ضربة الجزاء. وبينتهي الشوط الاول ولاعيبة النادي الاهلي بعضهم بيروح يعترض على الحكم ومعاهم الكابتن وليد صلاح الدين. وده مشجع اهلاوي يا عيني ما استحملش تاخر فريقه، بنقول له الف سلام. بيبدأ الشوط التاني بضغط أهلاوي لكن بدون إيجابية على المرمى، وكان واضح جدا إن الزمالك محتاج تغييرات في قلب الملعب، لكن مدرب الزمالك فيريرا ما كانش شايف ده. ودي تقريبا الهجمة الوحيدة اللي الزمالك عملها في الشوط التاني. عماد النحاس بيطلب من حسين الشحات إن هو ينزل، وده التغيير اللي فرق مع النادي الأهلي وجماهيره. ومن لعبة حلوة حسين الشحات بيسندها على محمد شريف اللي بيرقص ترقيصة حلوة ويلعبها تاني لحسين اللي بيحرز هدف التعادل. بتبدأ تحركات سريعة للجهاز الفني لنادي الزمالك، لكنك متأخر جدا يا كوتش. بعد الهدف الأول ب7 دقايق حسين الشحات بينجح إن هو يسبق بنتايك اللي بيضربه ويعيقه علشان ياخد منه ضربة جزاء. لعيبة الزمالك بتحاول إن هي تضغط على الحكم، لكن حكم الفار بيأكد صحة قرار الحكم. عماد النحاس بيبلغ الشناوي إن اللي يشوط ضربة الجزاء محمد علي بن رمضان مش تريزيجيه، لكن تريزيجيه مش بيسمع كلام حد، وبالفعل بيدخل تريزيجيه ويحطها في نص المرمى ويسجل هدف الفوز للنادي الأهلي. بعدها محاولات بقى من نادي الزمالك لكن بدون أي خطورة على المرمى،
لعب عشوائي، مفيش جمل ولا تكتيك واضح. عشان كده النتيجة الفير كانت هي خروج النادي الأهلي فايز بالمباراة وخسارة نادي الزمالك.